السلام عليكم، صباح الخير كمال. صباح الخير. راك على الصفحة كالعادة، صفحة كونستانتين مافيل كالعادة. عندك بزاف ما ظهرتش فيها، ومن الوقت هذاك اليوم واش كاين جديد يعني؟ والله pour le moment راهم قاعدين يديروا في l'étude البلاد تاع ترميم قسنطينه اللي عاصمة الثقافة 2015 ولا 2016. اما يتسمى des Espagnols des Italiens هنا يدخلوا، وحنا رانا نستناو درك واش راح يصدر، ما على بالناش. هذه شغل تدخل في الغيبيات، ودرك رانا نتاجروا مع التريكو كذا. عندي صاحبي من سهيل هذا اللي مريح، وحنا رانا نبززو بربي ان شاء الله. يا après نشوفوا واش اللي كاينه حتى تخلص ترميم وكذا وامورات هادو، رانا لاباس بربي ان شاء الله. صباح الخير، لاباس. يعطيك الصحة سي كمال. الله يعيش، يبارك فيكم.